الرحمن الرحيم. لسه مكملين التغطية المباشرة من قناة أمجاد، معاكم محمد حمدي، وعلى مدار الساعات القليلة أو الساعة القليلة القادمة هكون معاكم إن شاء الله تعالى في هذه التغطية المباشرة من قناة أمجاد. ومصر تشهد يوم 30 يونيو اللي كنا مستنيينه كلنا نتفرج إيه اللي هيحصل، وشفنا. عايز قبل ما أبدأ أقول إن فقرة التحرش الآن بدأت بميدان التحرير، وأخبار كتيرة بتتم تناولها الآن على مواقع تويتر ومواقع خاصة بالمواقع النسائية بأن في بعض الحالات التحرش بدأت. وأنا جاي حتى في الطريق سمعت في راديو مصر، راديو الإخباري بتاع مصر، المراسل كان بيتحدث عن مجموعة من التحرش بالبنات داخل ميدان التحرير. قطعوا المذيع قال له بسرعة دي مجموعات طبعا متصرفات فردية. تخيلوا ميدان بالحجم ده ممكن يكون فيه كام تصرف. شفنا النهارده على مدار الساعات كتيرة جدا بعض الاشخاص المتواجدين داخل ميدان التحرير رقصوا بطريقه معينه. شفنا النهارده قيادات الفن بتوع حسني مبارك بيقودوا مظاهره من وزاره الثقافه الى ميدان التحرير، الهام شاهين ويسرى واحمد بدير وهاني رمزي واحمد حلمي وكريم عبد العزيز، كل فنانين مبارك النهارده متواجدين. شفنا النهارده حاجات كتيرة جدا لازم نقف عندها ونحلل. نعلم ان في ناس نزلت النهارده فعلا كارهين الرئيس، ولكن في ناس نازلين النهارده في ميدان التحرير او حتى على الاتحاديه من ابناء الرئيس، بس الرئيس المخلوع. وفي ناس من بتوع شفيق، وفي ناس من بتوع العسكر. النهارده شفنا حاجات لذيذه جدا هنقف عندها، ولكن هنحط خط كبير وعلامة كبيرة عن دور المسيحيين النهاردة. نبدأ. قبل ما نتكلم هنتكلم سياسة النهاردة ونتكلم في الواقع ونحلل بمنتهى البساطة عشان الشعب يفهم. أنا عارف إن الوقت متأخر، ولكن لازم نتكلم عشان ما نعرفش بعد كده يحصل إيه. النهاردة شفنا ضباط الشرطة اللي كل ناشطين السياسيين في كل الحلقات كان بتقول لك بيننا وبينهم دم. ضباط الشرطة، بعض ضباط الشرطة اللي مش عاجبهم ان هم اتقفل عليهم الحنفيه بتاعه الميكروباصات وبتاعه الفلوس وبتاعه خرجوا عشان يقول لك اطلع. ازاي بعد ما كنت بوقف اي حد من التيار الاسلامي واخده في البوكس ان هم يبقوا على السلطه وبلغتهم يركبوا؟ لازم يقع، لازم يسقطوا عشان يرجعوا تاني. عشنا معاهم فترات كتيره جدا كان هم المفترض الاسياد، وفاكرين بتاع دمنهور لما قالك احنا اسياد البلد دي. اتنسى ده كله، وضباط الشرطه النهارده بيتشالوا على الاعناق، وضباط الشرطه النهارده بيقولوا حق الشهداء. هو مين قتل الشهداء اصلا؟ ده يكونوا الاخوان او يكونوا التيار الاسلامي. دلوقتي بنشوف الضباط متشالين وبيهتفوا. مين اللي قتل جيكا؟ اللي حمدين صباحي راح وقف مع والدته واحنا هنجيب حقهم ومش عارف ايه، والتيار الشعبي والقصه، واول ما تتكلم على حد يقول لك الجندي وجيكا ومش عارف ايه. النهارده ضباط الشرطه شايلين، بيقول لك شايلين اعلام الشهداء اللي قتلوهم. في مثل لذيذ جدا، يقتل القتيل ويمشي في مليونته. المليونيه اللي معموله النهارده شفنا في ضباط شرطه، وشفنا النهارده صوره كبيره جدا هي معانا اعتقد، صوره فيها جمال عبد الناصر في المنوفيه. الصوره دي صوره فيها جمال عبد الناصر، وصوره فيها السادات، وصوره فيها حسني مبارك، وصوره فيها شفيق، ومكتوب هو اهي الصوره معاكم اهي، هؤلاء هم ابطال حرب اكتوبر، ثوار احرار هنكمل المشوار ونسقط الاخوان. بقى حسني مبارك من الثوار، بقى احمد شفيق من الثوار، بقى عبد الناصر اللي عمل دستور 64 بجرة قلم بقرار اداري بقى من ايه؟ من ابطال اللي هم صنعوا التاريخ. عبد الناصر اللي عمل لجنه من حوالي 50 واحد من فقهاء الدستور عشان يحط دستور 52، قعدوا سنتين يشتغلوا فيه، بعتوه قال لهم مش عايز الدستور ده، وخلى المكتب الفني هو اللي يعمله. عبد الناصر اللي حبس نجيب واعتقله في المرج لحد ما طلع 81. عبد الناصر اللي مسك وزاره رئيس الوزراء ووزير الداخليه عشان يتحكم في البلد. عبد الناصر اللي جمال حماد قال مع احمد منصور ان كان عارف ميعاد الضربه بتاعت اسرائيل يوم 5 يونيو وقال للقوات المسلحه اضربي. وشاركنا في حرب اليمن وقتل من الشعب المصري، وحبس الاخوان المسلمين، وحبس ناس من الاخوان المسلمين وقتلهم، وقتل ناس من التيار الشيوعي، وحبس ناس من الشيوعيين بعد ما ضم الاخوان طبعا.
دلوقتي بقى هم الابطال. الشعب مش غبي، التاريخ موجود. النهارده شفنا حاجات لذيذه جدا. شفنا مظاهره بقياده الهام شاهين، وشفنا مظاهره بقياده فنانين مبارك، وشفنا مرتضى منصور بيقول لك لو نزلوا دول مش عارف هضربهم بايه. النهارده شفنا فلول اعلم تماما، عشان ما حدش يكونش مغيب، ان في ناس نزلت بالفعل كانت تريد ان تسقط النظام. ولكن انهي نظام؟ نظام منتخب بآلية ديمقراطيه؟ بيضحكوا عليكم وقالوا لكم 22 مليون، مش قادرين النهارده تنزلوا في ميدان التحرير 2 مليون؟ مش قادرين تنزلوا 3 مليون 5 مليون؟ معاك 22 مليون استماره، نزلت كام واحد منهم؟ ما ترد كده وتتجاوب بقى وتفكر. 22 مليون واعلنتها صريحه. وكان من ضمنهم واحد اسمه محمد نبوي مسؤول في قناه يقول لك احنا احصينا الموضوع، عملنا برنامج دخلنا عليه البطاقه. البرنامج ما بقى برنامج ايه اللي يتحمل الداتا بيز بتاعته 22 مليون تكون انت عامله يا حبيبي؟ يعني انا مش فاهم. الناس اللي شغاله في الاي تي واللي عندهم برامج، اللي عامل برامج على اكسل، يعني برنامج يستحمل داتا بيز تتدخل في اقل من شهر او اقل من 3 اشهر 22 مليون، انت اللي عامل برنامج؟ وانت اللي تقول لي انت بتضحك على مين؟ نزلت كام واحد النهارده على الارض؟ كام واحد النهارده من فلول النظام السابق كان معاك؟ كام واحد النهارده من الناس اللي بيقولوا يسقط يحيى حكم العسكر كانوا معاك؟ وتفاجئ ان حمدين صباحي بعيد عن المشهد تماما ويدخلك في المشهد، يقول لك ننتظر من الجيش البيان الاول. مش ده الجيش اللي انتوا كنتوا قاعدين تقولوا يسقط حكم العسكر؟ عشان تعرفوا ان اللعبه لعبه قذره. اللعبه بيلعبوا على المصالح، يجيبوا العسكر يدخلوا العسكر، يطلع العسكر يطلعوا على العسكر ويرجع بقى تاني. جريده التحرير تطلع تشتي تاني في العسكر بعد ما دلوقتي بتمجد في العسكر. كله لخبطه واشاعات من تحت ان مش عارف مين استقال ومين عمل ومين راح. هقول تاني، تبدا الان فقره التحرش في ميدان التحرير. اخبار عن التحرش بفتاه، او حتى يعني اغتصبوا الهولنديه ودلوقتي بيتحرشوا بالانجليزيه على مستوى عالمي. بيلعبوا على مستوى عالمي. انت مش قادر تعمل مليونيه وتحميها، هتجيب بلد ازاي؟ صحفي كان معروف ايه تاريخه يقول لك اسقطنا الرئيس الشرعي. 13 مليون مواطن نهيتهم خالص نزلوا وشاركوا في الانتخابات. حمدين صباحي واخد في الجوله الاولى 4 مليون 820 الف. فين ال 4 مليون بتوع حمدين صباحي؟ اخرك 4 مليون من الشعب ده. زي ابو عز الحريري خد مش عارف 45 الف واحد، ده اخركم. في الجوله الاولى لنسين محمد مرسي الرئيس اخذ اكتر من احمد شفيق، ودخلنا جوله الاعاده. اللي بقى بيضحكوا على نفسك يقول لك عصرنا على نفسنا نمونه. لا يا حبيبي، ما عصرتش على نفسك نمونه. شوف المرشحين الاسلاميين خدوا كام، ضيفهم، وشوف بتوع حمدين صباحي عمل ايه بعد ما حمدين رفع عليهم قال لهم اعملوا اللي انتوا عايزين تعملوه. عصرت على نفسك ليمونه. جبت لي كام؟ 2 مليون 3 مليون. عمنا عم الفتوح كل اللي ادى عمنا عم الفتوح ادوا لمحمد مرسي. عمنا عم الفتوح في الجوله الاولى 4 مليون. ده غير طبعا الدكتور سليم العوا اللي هم الطيارين الاسلامي ككل. ما تضحكش عليا بقى وتقول لي ده انا خير عليك. لا، مش خيرك عليك. محمد مرسي في الجوله الاولى وانتهت كان هو اللي هيكسب ب5 مليون. بتعملوا قفز على الشرعيه بطريقه لذيذه. انتخابات رئاسيه مبكره. سالت واحد من الناس العمالقه قلت له هو ينفع انتخابات رئاسيه مبكره؟ حصلت قبل كده؟ كل الناس اجمعت ان الانتخابات الرئاسيه المبكره ما بتتمش الا او بتتم في البلد اللي هي ماشيه باطار برلماني. شويه بيجيبوا رئيس وزراء وبيغيروا رئيس وزراء والمجلس الشعبي يشيلوا الكلام ده كله، او الرئيس شرف هناك في النظام البرلماني اصلا. بس انتخابات رئاسه مبكره حصلت في بعض الدول. في فرنسا حصل فيها الموضوع ده. وحصل على ايه؟ شارل دي جول خد قرار، قالوا له لا في معارضه، قال لهم اعملوا استفتاء، خد اغلبيه بسيطه ما عجبهمش، قال لك لا مش الشعب مش راضي عني، استقال. في امريكا حصل في 74 ايام فضيحه ووتر جيت، نيكسون عمل نفس الكلام، عملوا انتخابات رئاسيه بعد ما قدم استقالته. فنزويلا نفس الكلام، البرازيل حصل فيها الموضوع ده، الارجنتين حصل في الموضوع ده. بس كلها بسبب الكوارث، وكلها بعد ما قعدوا في الحكم من 3 سنين ل5 سنين، مش بعد سنه، عشان مش على اهواك وفضلت تحط له معوقات. قعدت تقول لي النائب العام. يا سيدي في دستور نزل، في الشعب استفتى. بصوا يا جماعه، مفيش اي مرحله دخل فيها الشعب في لعبه ديمقراطيه الا ونجح التيار الاسلامي. مجلس الشورى نجحنا فيه، مجلس الشعب نجحنا فيه.
خدتوا انتوا ايه في مجلس الشعب؟ ترتيبكم رقم كام؟ اغلبيتكم قد ايه؟ خدتوا ايه؟ طب الشعب اهو في اي آلية ديمقراطيه لعبها بنفس الفكر بتاعكم، نجح. انتخابات الرئاسه نجح، مجلس الشعب نجح، مجلس الشورى نجح. ايه تاني؟ عايزين تعملوا فوضى في البلد ليه؟ مش جاي على هواكم. انا مش هسلم نفسي لإلهام شاهين، مش هسلم نفسي لإبراهيم عيسى وحمدين صباحي والبدعي. هو مش ده حمدين صباحي اللي قال على عم موسى هو من الفلول دلوقتي ايده في ايده؟ مش ده حمدين صباحي اللي هو ضد السياسه الامريكيه والتعاون مع البدعي؟ مش ده حمدين صباحي اللي كان بيحضر اجتماعات مكتب الارشاد وكان بينزل حزب القوام على لجان على القوائم بتاعت الاخوان، وكان في اسكندريه طالع في مسيره مرشح الاخوان جنبه ومرشح حزب القوام جنبه بعد ما نجحوا؟ انتوا بتضحكوا على مين؟ الشعب اذكى منكم. نيجي بقى لاهم دور شفناه النهارده واحنا كنا ساكتين عشان ما يقولوش انتوا ايه بتعملوا فتنه طائفيه. دور النصارى بين قوسين المسيحيين، وخدوا بالكم عشان بس بعض الناس تقول لك لا ما تقوليش نصراني قول لي مسيحي. لو رجعت كده للتاريخ هتعرف ان لفظ مسيحي هو بدايه شتيمه اصلا. اول ما اطلقت على المسيحيين كان اليهود بيشتموهم بالكلمه دي مسيحي. تمام؟ فانا بقول لك نصراني يعني ايه ربنا ذكرها في القران وتكرما ليك، ولكن هقول لك زي ما انت عايز مسيحي. دور الكنيسه بقى، وانا بقول دور الكنيسه هنا بتكلم على قيادات الكنيسه. انا عايز اشوف الصوره بتاعت اهلا بيك يا يسوع في مصر اللي النهارده المواقع المسيحيه نشرتها كده، وتحس ان هم مستنيين ان ايه الشعب يتحرك وهم يخشوا معاهم. المره الاخيره بيحصل لخبطه في اللي انت تختار انت محتاج ايه. هل محتاج ان انت ترد عليهم ولا ترد على العلمانيين ولا ترد على الليبراليين ولا ترد على الاحساء؟ احنا عندنا مشكله مع الرئاسه، ولكن انا مش هسقط رئيس. انا في عندي عقل. انا مش هوقع الراجل ده عشان هجيب الهام شاهين اللي تحكم. انا مش هوقع الراجل ده عشان اجيب حمدين صباح اللي هو اللي يحكم. في عقل، في مناوشات بيني وبينه هتفضل في اطارها لحد ما نجهز البديل. لو في بديل، لو مفيش بديل والراجل استمع الكلام ده خلاص جاهزين. بس انا عندي عقل. لو الصوره جاهزه بتاعت اهلا بيك يا يسوع يا ريت تنزوها لنا، او اي صوره من الصور النهارده اللي شفناها مرفوعه في الميدان والناس ماشيه ولا كأنها تحس ان في خطر، ولا كأنها حاسه ان في مشكله، ولا كأنها حاسه ان الموضوع خلاص بقى يمس العقيده، ولا كأنها حاسه ان الموضوع بقى يمس. حتى احنا ما عرضنا في الحلقه بتاعت يوم السبت امبارح، عرضنا بعض الاوجه الناس اللي بتفكر في ايه. الناس عايزه توصل مصر لحد فين؟ الناس عايزه توصل مصر لأنهي فكر؟ حركه علمانيون اعلنت صراحه البلد لازم تكون علمانيه، ومفيش واللي عايز يدافع عن الاسلام يدافع عنه بره. الحرب بقى خلاص واضحه. انت مستني ايه؟ في ناس في الشارع، ايوه في ناس في الشارع، بس مين هم؟ قول لي انت كده. عملت اعتقد اكتر من 24 مليونيه قبل كده طوال فتره السنه دي. مصر مش عزبه، لا مش عارف نهايه الايه وايه العدد ده جبته منين؟ ما سالتش نفسك الاعداد زادت ليه؟ ما سالتش نفسك الصور بتاعت مبارك بتوزع من تحت لتحت كده بعد كده اتشالت عشان ما يتقالش عليهم اللي هم خونه؟ ما سالتش نفسك وائل عباس المدون المصري الناشط السياسي اللي احنا يعني جبنا له حاجات كتير قبل كده ما نزلش ليه وقعد يشتم؟ ما سالتش نفسك ان في تويتر منشور على لسان جيهان فاضي بتقول لك احنا حتى لو عندنا اختلافات مع جيهان فاضي الناس من فنانه مصريه زي الفنانات دي، بس طبعا كانت ليها موقف سياسي اخر، قالت لك احنا عندنا اختلاف سياسي مع الاخوان بس مش هنزل عشان انزل جاي الناس دي. ما سالتش نفسك احمد شوبير، ما سالتش نفسك الهام شاهين، ما سالتش نفسك كل الناس اللي عملوا المظاهرات بتاعت مصطفى محمود موجودين دلوقتي في الميدان بيعملوا ايه؟ ما حاولتش تسال نفسك الناس دي كلهم اجتمعوا على ايه؟ في مشاكل نواجه المشاكل بآلية ديمقراطية. نزلت لي الشعب، طب ما تنزل الشعب في انتخاب مجلس الشعب وتشيل الرئيس وخلصت واشتغل ديمقراطية اللي انت قعدت تزن. وكل ما بعد الثوره كل سؤال تقابلونا في اي ليكم علاقه بالديمقراطيه، هتلتزموا بالديمقراطيه، هتعملوا الديمقراطيه. سالنا ايه الديمقراطيه يا جماعه؟ قال لك اغلبيه. اكثريه يعني واحد زائد 50 زائد واحد يبقى خلاص كده بقت الاغلبيه، او دي احترامنا. دخلنا انتخابات مجلس الشعب كسبنا، بقى الترتيب حزب الحريه والعداله حزب النور، بعد كده المصريين الاحرار متذكر كده الوفد، وانزل بقى يعني بوحتوا بوسط ايد الاخوان المسلمين عشان تنضموا ليهم في التحالفات.
حزب القوامه اللي هو دلوقتي بيقود ماشي التجمع في 2005 لما انضم للاخوان المسلمين. انتوا نسيتوا ولا بتضحكوا على الشعب؟ انتوا نسيتوا ولا بتضحكوا على الشعب؟ لو كنتوا بتضحكوا على الشعب التاريخ موجود. حمدين صباحي لما كان بيرفع ايده مع الاخوان المسلمين وصوره مليانه وهو بيضحك وقاعد في مكتب الارشاد او قاعد مع الناس بتوع الاخوان المسلمين، فجاه لقى نفسه بره اوت، مش هتبقى انت مرشح بتاع الاخوان المسلمين، يقلب عليهم ويتصالح مع مرسي مع موسى عشان يكملوا المسيره. انت بتضحك على نفسك. الشعب موجود، بس الشعب الاكتريه اللي قاعد في البيت وسامع وشايف وعارف اللعبه فين مش هتضحك عليه، مش هيضحك عليه. انا عايز بس نخش في حته كده عميقه شويه. كل اللي بيحصل احداث في مصر دي بعض القساوسه فسروها ان ده لازم يحصل عشان يحصل نبوءه، تفسير او يعني اثبات لنبوءه موجوده في سفر اشعياء. انا هسمعكم ماذا يقول الكتاب المقدس بتاع النصارى الموجود دلوقتي عن الاحداث وازاي لازم تتم وازاي لازم يثبتوا النبوءات دي. هشوف الفيديو ده وارجع لكم نكمل. خلونا مع بعض نقرا سفر اشعياء اصحاح 19. وحي من جهة مصر. هوذا الرب راكب على سحابة سريعة وقادم إلى مصر، فترتجف أوثان مصر من وجهه ويذوب قلب مصر داخله، وأهيج مصريين على مصريين، وأهيج مصريين على مصريين، وأهيج مصريين على مصريين، فيحاربون كل واحد أخاه وكل واحد صاحبه، مدينة مدينة ومملكة مملكة، وتهراق روح مصر داخلها، وأفني مشوراتها، وأفني مشوراتها، وأفني مشوراتها. فيسألون الأوثان والعازفين وأصحاب التوابع والعرافين، وأغلق على المصريين في يد مولى قاسي، فيتسلط عليهم ملك عزيز، يقول السيد رب الجنود. وتنشف المياه من البحر، ويجف النهر وييبس، وتنتن الأنهار وتضعف وتجف سواقي مصر، ويتلف القصب والأسد، والرياض على النيل على حافة النيل، وكل مزرعة على النيل تيبس وتتبدد ولا تكون. والصيادون يئنون، وكل الذين يلقون شصا في النيل ينحون، والذين يبسطون شبكة على وجه المياه يحزنون. ويخزى الذين يعملون الكتان الممشط، والذين يحيكون الأنسجة البيضاء، وتكون عمودها مسحوقة، وكل العاملين بالأجرة مكتئبي النفس، وكل العاملين بالأجرة مكتئبي النفس، وكل العاملين بالأجرة مكتئبي النفس، وكل العاملين بالأجرة مكتئبي النفس. طبعا شفنا دلوقتي دي موجود في العهد القديم في سفر اشعياء في كتابه المقدس اللي بيؤمن به النصارى، سواء بقى 66 او 73 ما علينا، مش قضيتي، ولكن قضيتي ان ده موجود داخل الكتاب المقدس. نبوءه من نبوات اشعياء، وعلى فكره بيسموا اشعياء الانجيل الخامس. القضيه تحولت دلوقتي زي ما قالوا فائيل قبل كده، صوتوا بلا عشان الشريعه ما تكونش موجوده، وزي ما قال ترادرس البابا بتاعهم ان احنا لو صوتنا او احنا لو يعني احتكمنا للشريعه هنرجع للوراء والكلام ده ونرجع للخلف والكلام ده كله. يجي واحد يقول لك انت بتقوم الناس على بعض. لا، انا بس بفهمك الوضع ماشي ازاي. كله ليه هدف. هم يعتقدوا ان الاخوان المسلمين هيطبقوا شرع الله سبحانه وتعالى، فهم مش عايزينه اصلا. والتيار المدني عايز علمانيه للدوله، فهم مش عايزينه اصلا. احنا مشكلتنا ان احنا بنقول للاخوان المسلمين سرعوا في التطبيق، فهم دول اتفقوا مع دول، زي ما كان بيقول لك دول راحوا لدول عشان يروحوا لدول، فهم اتفقوا كلهم مع بعض
فلول على الناس اللي بتحب البياده، على الناس اللي هم تيار مدني، على الناس الليبراليه، على العلمانيه، على الحداثه، على الاشتراكيه، يساري مع اليمين، مع كله مع بعض اتفقوا ان هم يقفوا ضد النهارده عشان يسقطوا. الفكره مش اسقاط رئيس، الموضوع يا جماعه مش اسقاط محمد مرسي، اللي فاهم كده يبقى غلطان. هرجع اقول عندنا مشاكل مع الرئاسه، عندنا مشاكل مع الاخوان المسلمين، عندنا مشاكل مع كل واحد موجود في وزير في رئاسه في وزاره هشام قنديل، ولكن في آلية ديمقراطيه نشتغل عليها، ولكن في حوار، ولكن في ما احنا اشتغلنا هنا حلقات كتير جدا، وجبنا السفير الايراني وعملنا حلقه على الشيعة، وقلنا الرئيس اتقي الله فينا ما جبناش الشيعة في مصر، وقلنا الرئيس خلي بالك من الضباط الملتحين، وقلنا الرئيس ما عندناش مشكله احنا نتكلم والحوار يبقى مفتوح. بس انا مش غبي زي ما في اغبياء وقعوا في الفخ عشان اجيب، هعيد تاني، عشان اجيب حمدين صباحي او البادع او الهام شاهين هي اللي تمسك البلد. ما اجيبش انا واحده زي ناس الدغيدي هي اللي تمسك البلد، خالد يوسف هو اللي يمسك البلد، ابراهيم عيسى هو اللي يمسك البلد. مش لازم يمسكك كشخص، ولكن يمسكك كفكر. ركزوا في الحته دي عشان دي حته مهمه جدا. الناس فاكره ايه؟ هرجع اقول لكم النهارده الصور كانت على الفيسبوك مثلا، هنشوف الصور هتنزل مرحبا بك يا يسوع في مصر. الوضع خلاص، ولا الصور دي رافعين النهارده الصليب. تمام؟ صور كتيره جدا النهارده اهو اهلا بك يا يسوع في مصر. اهلا بك يا يسوع في مصر. تمام؟ خلصت. حد هيقدر يقول لي الموقع ده جميل، اكبر موقع نصراني بيشتم، حد يقدر يقول لهم، او حتى يقدر، على فكره بينشروا حاجات كتير جدا للكتاب المسلمين بين قوسين كده، اللي هو المستبشرين يعني، او هو الراجل اللي هو مستنير، الاعلامي الاسلامي مستنير زي عمنا او عمهم بقى اسامه كوسي. ماشي؟ اهو صدقيني يا مصر يسوع هو الحل. الوضع دلوقتي بقى خطير في وسط الزحمه. تمام؟ ادي بقى دي بقى صوره الضباط اللي هم كانوا رافعين النهارده، صور الناس اللي قتلوهم. تمام؟ دي صور الضباط اللي هم كانوا النهارده ماشيين، يعني قتلوهم وماشيين معاهم عادي خالص، ما عندهمش مشكله، واتشالوا على الاكتاف واتشالوا على الاعناق ويلا بينا ورحنا وجينا. تمام؟ وبيعملوا بيدوا الطرشه للمقالات اللي بتتحرق بتاعت حزب، ده حزب ايه؟ وبتشاروا وخشوا واطلعوا واعملوا، واحنا مش هناخد بالنا من اي حاجه، يلا بقى مش مشكله. الخطر موجود. نصحى بقى ونفتت الحوار. انا هسيبكم دلوقتي مع مقطع هو طويل بس مهم ان احنا الباب ده احنا كنا والله العظيم يعني قعدنا نقول بلاش نأجل شويه، نشوف شويه، يعني نصبر عليهم شويه، ممكن يتعدلوا، ممكن يهدوا شويه، ممكن ربنا يهديهم، بس من واضح ان المخطط ماشي. فانا في الملف ده هفتحه بقى واجري على الله سبحانه وتعالى. والله العظيم حصل حاجه انا اجري على الله سبحانه وتعالى. ماشي؟ اللي هتشوفوه دلوقتي نوعيه بسيطه جدا من حمله التآمر الموجوده على مصر من رجال الكنيسه. انا مش مشكلتي مع المسيحيين العوام عشان الناس ما تفهمش غلط، انا مشكلتي مع قيادات الكنيسه، مع الناس اللي قعدوا يزنوا ويقولوا ان شنودة منع السادات من السفر لاسرائيل، شنودة باعت برقيه واتنشرت في الاهرام وموجوده في كتب الانبا غرغوريوس بيهني السادات على سفره لاسرائيل. وموضوع دير السلطان عشان الناس تفهم، بس دير السلطان ده دير اهداء السلطان صلاح الدين للمسيحيين، صلاح الدين الايوبي بتاعنا. تمام؟ وكل المشكله ان الرهبان الاحباش هناك اعتقد الاسيويين خدوا الدير من المصريين وفي مشاكل، فشنودة منع حاجه اسمها الحج هناك، واصلا المسيحيين ما فيهاش حج. نريح نفسنا بقى من الحوارات العملاقه. شنودة الوطني، شنودة ما كانش وطني يا جماعه، واللي يقول لي هو كان وطني يجيب لي الدليل بس. شنودة كان حزب وطني، شنودة كان بيقعد اعضاء المجلس كده المقدس ويعملوا بيانات نطالب بتعيين حسني، كان في امريكا تعبان بعت له برقيه وتنزف مقاس الاحاد. تسمع واحد من المباراتيه يقول لك لو ما عملش كده كان الاباط يحصل لهم حاجه. يا سلام. لا هو صفقات بقى، هنجيب لك وفاء قسطنطين بس تخلص الموضوع ده، ومبعوث السلام الدولي مصطفى الفقي على طول في الكنيسه قاعد، والله يرحمه بقى الشيخ طنطاوي الله يرحمه بقى. هنعمل لك حاجه ايه؟ هنجيب لك زوجة القسيس ده، هنعمل لك البنتين ده، هنغطي الموضوع ده، وابن الدوله يشتغل من تحت لتحت. سانده في 93 وسانده في 95 وسانده في 2010 وكان هيسان الجمال.
فضايح القساوسه هتتفتح بقى ونشوف. مش انتوا بديتوا تلعبوا السياسه، استحملوا. وبهذا المنظر اللي هنشوفه دلوقتي استحملوا. هطلع دلوقتي نشوف المقطع ده وهسيبكم معاه لقاء لواحد اسمه الانبا ديميان، اسقف عامل كنائس المسيحيه في المانيا، قاعد في تلفزيون الماني مع مذيع الماني وبيتحدث عن مصر. سفيرنا المسيحي في مصر في المانيا بيتكلم عن مصر، وشوف العظمه بيقولها. ومش ده فيديو واحد بس، واشكر الاخ حسام صقر اللي ترجم الفيديو ده. في فيديوهات تانية على فكره يا جماعه هنعرضها ان شاء الله تعالى. هسيبكم مع المقطع ونرجع بعدين ان شاء الله تعالى بعد نشوفوا المقطع ده او اللقاء ده، جزء من اللقاء على فكره. هنرجع تاني ان شاء الله تعالى. Willkommen, liebe Zuschauer, zu Weitblick, die Welt von innen. Heute reden wir über die direkten Nachfahren der Ägypter. Sie tragen sogar noch ihren Namen, Kopten werden sie genannt, abgeleitet aus dem Ländernamen Ägypten. Sie bilden sozusagen den Rest der ägyptischen Urbevölkerung, bilden heute aber eine kleine Minderheit in einem Land, das im 7. Jahrhundert von den Arabern erobert worden ist. Seitdem spricht man Arabisch in Ägypten und die Mehrheit der Bevölkerung folgt der Religion, die die Araber damals mitgebracht haben, dem Islam. Heute sind die Beziehungen zwischen der muslimischen Mehrheit und der christlichen Minderheit in Ägypten nicht immer frei von Spannungen. Christen werden häufig benachteiligt im Alltag, zum Beispiel im Beruf. Und seit einigen Jahren nimmt auch die Gewalt gegen Christen zu. Klöster werden beschossen, Mönche werden entführt und misshandelt und christliche Kirchen werden in Brand gesteckt. Weil die Lage so schwierig ist, haben viele Christen das Land verlassen und leben jetzt im Ausland. Und so gibt es zum Beispiel auch in Deutschland koptische Christen. Ihr Bischof ist Anbar Damian, der heute zu uns ins Studio gekommen ist. Herzlich willkommen, Bischof Anbar Damian. Dankeschön. Herr Bischof Damian, Sie sind Mönch und Bischof sämtlicher Kopten, die in Deutschland leben. Im 7. Jahrhundert sind die Araber nach Ägypten gekommen, haben das Land erobert und haben den Islam mitgebracht. Wie hat sich das Land dadurch verändert? Im Laufe der Jahre hat sich das Bild sehr verändert. Es wurde sehr viel missioniert, Kopfsteuer verlangt, viele Frauen geheiratet, sodass die Zahl der Moslems im Laufe der Jahre enorm gestiegen ist und die Zahl der Christen zurückgegangen ist. Im Jahre 1000 nach Christus war der Prozentsatz der Christen in ihrem eigenen Land nur die Hälfte. Heute bilden die Kopten eine Minderheit, obwohl wir das Wort Minderheit gar nicht mögen, von etwa 20% der Bevölkerung. Dass wir überhaupt noch heutzutage in Ägypten leben, ist als achtes oder als ein echtes Weltwunder anzusehen. Nun findet man, wenn man Literatur studiert über Ägypten, sehr unterschiedliche statistische Angaben über die Zahl der Christen. Manchmal heißt es, es sind 5% oder 10%. Sie sagen 20%. Warum diese großen Unterschiede? Ich habe Papst Shenouda persönlich gefragt, wie er diese Frage beantwortet. Und er hat mir versichert, dass wir keineswegs unter 20% der Bevölkerung sind. Der Grund dafür, dass alle Bischöfe ihre Schäfchen kennen, durch Tauferregister, durch Eintragungen in den Büchern jeder Gemeinde. Und daher hatte die Kirche einen besseren Überblick über ihre Mitglieder. Er hat mir versichert, dass wir keineswegs unter 20% sind. Jedoch, wenn man öffentliche Stellen in Ägypten fragen würde, wird immer den Prozentsatz nach unten gedrückt, damit wir nicht auf die Idee kommen, mehr an unsere Rechte zu kommen oder mehr Posten zu verlangen. Auf alle Fälle gilt die koptische Kirche als die größte afrikanische Kirche im Augenblick. Wie geht es den Christen denn im Alltag? Man hört häufiger, dass sie Nachteile in Kauf nehmen müssen, im Beruf zum Beispiel, in der Ausbildung vielleicht sogar schon, dass sie nicht in sämtliche berufliche Positionen hineinkommen können, dass ihnen bestimmte Zugänge verwehrt sind. Wir leben in Ägypten und müssen mit unserem Kreuz leben. Wir tragen unser Kreuz mit Freude, sehr oft mitleiden, aber wir trennen uns von diesem Bäckle nicht. Wir tragen gern unser Kreuz mit allem, was dazu gehört.
wahrhaftig, egal wie man diplomatisch und alles in blumiger Sprache zum Ausdruck bringen soll, jedoch ist die Lage nicht gerade fair und wir hoffen, dass die Christen im Lande Ägypten als gleichberechtigte Bürger mit ihren Rechten und Pflichten leben sollen, wie ihre Brüder von den Moslems. Und wir sagen, entscheidend soll die Qualifikation eines Menschen und nicht seine Religion. Deswegen sage ich immer wieder, ein Mensch hat die Freiheit, seine Religion oder seine Konfession zu wählen und zu wechseln, ohne bestraft und ohne belohnt zu werden. Wenn wir das erreicht haben, dann haben wir in Ägypten sehr viel erreicht. Herr Bischof, vom Präsidenten Hosni Mubarak heißt es immer wieder, er regiere das Land Ägypten mit eiserner Hand. Es gibt eine Notstandsgesetzgebung, wenn ich richtig informiert bin. Und es heißt immer, er tue das, um zu verhindern, dass der Islam stärker in die Politik eindringe, stärker im politischen Bereich Einfluss gewinne. Was ist davon zu halten? Ich denke schon, dass das eine Richtigkeit hat, denn ein Land wie Ägypten mit etwa 75 bis 80 Millionen Menschen verschiedensten Ideologien braucht schon eine große Weisheit und eine gewisse Kontrolle, damit der Friede des Landes nicht beeinträchtigt wird. Und wir denken, dass das erforderlich, damit kein Bürgerkrieg entsteht und keine interne Unruhen. Das Land lebt auch vom Tourismus, deswegen gehört eine gewisse Sicherheit und das verlangt eine gewisse Ordnung und gewisse Art in der Regierung. Die Moslems genießen in Europa sehr viele Rechte und Freiheit und das wäre fair, dasselbe auch durch die christlichen Minderheiten auch in ihren Ländern erfahren zu können. Leben und leben lassen. Wenn die Europäer das erlauben, dann müssen auch die Muslimen dasselbe in ihrem Heimatland erlauben. Ich glaube, das wäre eine gleichberechtigte Behandlung, wäre vernünftig und das schafft auch Frieden. In den christlichen Krankenhäusern werden Muslimen beauftragt, Aufgaben zu tun, sogar in unseren Klöstern, in Ägypten. In der ägyptischen Wüste haben wir Moslems, die bei uns Arbeit suchen, die bekommen ihre Arbeit und leben mit uns Hand in Hand, ohne dass man sie überredet, ihre Religion oder Konfession zu ändern. Die leben so, wie sie sind, verdienen ihr Brot, gewinnen Erfahrungen und manchmal werden irgendwann selbstständig und halten die Treue zu ihrem Arbeitsgeber, nämlich Mönche und Klöster. Und trotzdem kommt es gelegentlich dann auch zu Angriffen auf Klöster. Man hat das vor einigen Monaten lesen können, dass es da Konflikte gegeben hat zwischen der örtlichen Bevölkerung und einem Mönchskloster. Was sind da die Ursachen? Sind das Einzelfälle? In den letzten Jahren und Monaten hat sich die Lage ein bisschen geändert als das, was wir gewöhnt sind. Im Augenblick werden sehr viele Angriffe auf Kirchen in Oberägypten, auf einzelne Personen. Mädchen werden entführt oder vergewaltigt. Ich fühle mich in meiner Funktion als Bischof der Kopten in Deutschland gleichzeitig als Botschafter meines Landes und meiner Kirche und darf nicht über negative Dinge von meinem Heimatland reden, denn das kann auch das Image meines Landes beeinträchtigen. Deswegen möchte ich gerne über freudige Dinge mitteilen, aber es wird überfallen von E-Mails und von Telefonate und Schrei von Menschen, die bedrängt sind, unterdrückt, von Entführung, von Kirchen, die in Brand gesetzt sind. Ich appelliere an meine Leute, Brüder und Schwestern, Christen und Moslems in Ägypten, wir wollen vernünftig sein, wir müssen miteinander leben, in Frieden und denken wir daran, eines Tages waren wir die Herren in unserem eigenen Heimatland und das ist keine unverschämte
Bitte und Ambition, als gleichberechtigter Bürger zu leben, leben und leben lassen. Bischof Damian, das waren sehr interessante Ausführungen über Ihr Land. Wir haben sehr viel gelernt über die koptische Kirche und sollten sie im Blick behalten. Ihnen, liebe Zuschauer, vielen Dank für Ihr Interesse. Ich würde mich freuen, wenn Sie wieder einschalten bei Weitblick, die Welt von innen. طيب احنا قلنا ده جزء بسيط هنذيعه، وشفنا الأنبا دميان هو بيتكلم عن ان مصر فيها بيجيله ايميلات كتير وتليفونات كتير وصرخات كتير، والبنات بتتمشى في الشارع بيتم اغتصابهم وبيتم مش عارف ايه. يعني فعلا واجهة مشرفة لمصر، يعني واجهة مشرفة لمصر. بس عرفتوا مين هم الخرفان؟ خدتوا بالكم؟ دول واجهة مشرفة لمصر. متشكرين. احنا لسه هنفتح الملف ده، ولسه في فيديوهات تانية من قساوسة لابسين لحد الآن ازاي وبيتكلموا. وخد بالك هو ممثل يسوع على الأرض، ممثل الله بالنسبة له على الأرض. وهنشوف انتوا ابتديتوا تلعبوا السياسة، نلعب معاكم سياسة بقى. الغرض من الفقرة دي يا جماعة هو بس إلقاء ضوء بسيط على المتواجدين دلوقتي. هرجع أقول تاني، نعلم إن في ناس تعبت ونعلم إن في ناس زهقت، بس في آلية ديمقراطية يجب أن تحترم. وعارفين كويس جدا إن في ناس من بتوع يحيى حكم العسكر متواجدين، وعارفين كويس إن في ناس من بتوع أبناء مبارك والمبارك يا طيار، وعارفين كويس إن في ناس من بتوع يا مبارك يا طيار قلب القبط مولع نار. موجودين كل دول على الأرض. في آلية بتحكمنا، في مشاكل تعوق المسيرة زي ما بيقولوا. تيجي جنب القضاء، ما تجيش جنب القضاء لو سمحت. ما انتوا سقفتوا لعبد الناصر اللي عمل مذبحة القضاء، سقفتوا له يا زعيمنا واعمل واضرب. تيجي جنب ناس معينة مراكز قوة في البلد، لا لو سمحت ما ينفعش. نجيب سويرس ما تجيش جنبه لو سمحت، ومش عارف ما تجيش جنبه لو سمحت، وده والإعلامية الكبيرة ما تجيش جنبها سمحت. مع السادات لما عمل ثورة التصحيح الناس كلها سقفت له. في انفصام في الشخصية عند بعض المعارضة. ليه؟ انتوا نسيتوا كنتوا فين؟ ما هو الوضع دلوقتي لازم الناس تفهم. لما اعرف ان يعني اللي بيقودوا دلوقتي الحملات الاعلاميه كانت واحده في حمله جمال مبارك، واحد كان نفسه يقعد مع حسني مبارك وكان عامل لقاء مع علي مبارك، واحد كان على طول بتاع حسني مبارك، واحد اصلا كان عامل لقاء مع حسني مبارك تاني، واحد كان بيقول على خالد سعيد حشاش ودلوقتي بيطالب بالاسقاط. هم دول القاده الاعلام دلوقتي. انتوا بتضحكوا على، يعني انتوا بتضحكوا على الشعب المصري ليه؟ اشرف ليا ان انا ما كنتش بمارس سياسه ومارس سياسه، بدل ما اكون اصلا منافق وما مستمر ان انا زلت في بنافق لسه. اعتقد ان الرساله وصلت، ولسه هنفتح الموضوع ده، والموضوع ما كانش مترتب له قوي، بس احنا بنقول لكم كلام لقيادات الكنيسه. حافظوا على البلد، لان البلد دي هتفضل غصب عن اي حد اسلاميه. ما تعملوش الصفقات من تحت لتحت عشان مش هتفيد حد في الاخر. والعقلاء من المسلمين يفهموا اللعبة مش اسقاط رئيس، دي اسقاط دولة ونظام وشكل وهيئة موجودة في مصر. بيضحكوا عليك ويقول لك الرئيس وعمل وعمل وعمل. احنا عندنا مشاكل مع الرئيس، وعندنا مشاكل مع اساس الرئاسة ككل، ومع شام قنديل، ومع حزب الحرية والعدالة، ومع الاخوان المسلمين. ولكن هم مش عندهم مشاكل مع دول عندهم مشاكل مع الصبغة الإسلامية المتواجدة في دول. عندهم مشاكل ان هم عايزين يحولوا شكل الدولة لدولة علمانية. مفيش حاجة اسمها إسلام. مش معنى كده ان هم مش مسلمين، لا، بس مش عايزين حاجة اسمها يسمعوا حاجة اسمها شريعة، ولا يسمعوا حاجة اسمها خلافة، ولا يسمعوا حاجة في حاجة اسمها حكاب، ولا حاجة اسمها نقاب، ولا حاجة اسمها ملتحي. بس في حاجة اسمها بوذيين نعمل لهم معبد، وحرية الإلحاد، والقبلات والبوس في الأفلام، وإن بنتي تنام مع بوي فريند بتاعها. كل ده عايزين يسمعوه. أنا بشكركم، وأنا عارف إن أنا سهرتكم وأنتوا سهرانين عشان تشوفوا المشهد دلوقتي في مصر ماشي إزاي. الناس اللي موجودة في الشارع ناس مش كلهم ثوار أحرار هيكملوا مشوار. كلهم بيحاولوا بقدر الإمكان يثبتوا وجودهم. ما يهمكش. هرجع أقول تاني إن فقرة التحرش تبدأ الآن. بعد فقرة الميلتوب بتبدأ فقرة التحرش. بالليل بيشتغلوا. أنتوا عارفين مين اللي بيشتغل بالليل. استودعكم الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.